اذا هو ليكزومبل ديال فونكسيون نون ديريفابل فواحد البوان ou l'interprétation géométrique. Donc, on a f de x, fonction irrationnelle, la racine d'un polynôme, la racine de x au carré moins x. Donc, déterminer le domaine de définition. Étudier la dérivabilité de f en 0 à gauche et interpréter géométriquement. Troisièmement, étudier la dérivabilité de f en 1 à droite et interpréter géométriquement. Donc, je fais une solution. Voilà. Donc, domaine de définition, on a une fonction irrationnelle. Donc, ça n'a pas de racine, seconde, positif. دائما الرacine d'un polynôme, ما بداخل الرacine seconde positif ou nul. Donc, x au carré moins x est supérieur ou égal à 0. Donc, il y a x appartenant à R. Donc, هنا غادي نمشي نشوف ندير الطابلو مباشرة. Donc, il a un هذاك égal à 0, on pose. X au carré moins x égale à 0. Ça donne x facteur de x moins 1 égale à 0. Ça donne un x égale à 0 ou x égale à 1. يعني هذه 0 ولا هذه 0 يعني x moins 1 égale à 0 يعني x égale à 1. يعني كتسالي لا في لي دو بوين وغادي ندير واحد التي طابلو دو سيني. دونك هنا موان لانفيني 0 1 بلس لانفيني. دونك هنايا x وهنايا x au carré moins x. دونك هنايا عكس اشاره ا يعني فاش مضروبه x au carré العكس. دونك هنا موان وهنا بلس بلس. دونك الدومين ديفينيسيون علاش كنقلب انا على فوقاش بوزيتيف. فوقاش بوزيتيف في هاد لي دو انترفال اما في موان لانفيني 0 ولا في 1 بلس لانفيني يعني على لونيون ديالهم 0 موان لانفيني 0 اونيون 1 بلس لانفيني. دونك هذا هو الدومين دو ديفينيسيون دو اف. دابا غنشوفوا السؤال الثاني. السؤال الثاني قال étudier la dérivabilité de f en 0 à gauche et interpréter géométriquement le résultat obtenu. Donc ثانيا وغادي نمشيو ندرسوا لا ديريفابيليتي في الزيرو. دونك غادي il s'agit de calculer la limite en 0 moins de f de x moins f de 0 على x moins 0. Donc ça donne donc la limite quand x tend vers 0 moins f de x يعني la racine de x au carré moins x. f de 0 لو مشينا حسبنا f de 0 ça donne 0 0 carré moins 0 donc على x. donc هنايا شنو غادي ندير. donc هي la limite quand x tend vers 0 moins. donc إلا عوضت مباشرة فورم انديتيرميني يعني غادي نضرب في الغاسين الفوق والتحت في نفس الوقت. يعني غادي ندير هنا غاسين x moins x carré moins 1 donc هنا au carré على x la racine de x carré moins x يعني ضربت في الغاسين او ميم طون فوق والتحت. دونك هنا الغاسين مع الكاري غادي يمشي وكتبقى لنا لا ليميت quand x tend vers 0 moins de x au carré moins x مقسومة على x la racine de x au carré moins x. مازال عندي بروبليم اون 0 دونك غادي نحاول الفوق نفاكتوريزي ب x. دونك لا ليميت quand x tend vers 0 moins de x facteur de x moins 1 divisé par x la racine de x au carré moins x. دونك هنا عندي سامبليفيكاسيون بار اكس وغنعوض مباشرة. دونك إلا عوضت أو نزيد نحسب لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 موان دو اكس موان 1 على لا راسين دو اكس او كاري موان اكس. دونك غنعوض. دونك إلا عوضت الفوق غتجيني موان 1 والتحت هنا غتجيني 0. واش 0 بلس ولا 0 موان؟ اتونسيون راه بزاف ديال الكلام هنا كيكونفونديو هادشي. كيشوف هنا مثلا اكس طون فيغ 0 موان كيحكم على هادي راه 0 موان. ولا كيشوف اكس طون فيغ 0 بلس كيحكم على هذه 0 بلس. اتونسيون هذا راه خطا شائع. دونك خصك ترد البال راه كنمشيو نشوفوا لو سيني ديال داك المقام واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك هنا المقام عندي الغاسين وكنعرفوا ان الغاسين دائما باغ ديفينيسيون راه كيكون دائما بوزيتيف. دونك هذا الغاسين بوزيتيف يعني هنا تكون 0 بلس وجاتنا بحال اللي شرحنا في الفيديوهات السابقين ال على 0 بلس ال على 0 بلس. عندنا جوج الحالات اما بلس لانفيني ولا موان لانفيني. بلس لانفيني الا كانت ال بوزيتيف موان لانفيني الا كانت ال نيجاتيف. هنا عندنا لو كا ديال ال نيجاتيف على 0 بلس. ال نيجاتيف على 0 بلس هي موان لانفيني. دونك في هذه الحاله تكون اف نون ديريفابل في الزيرو ا غوش ويكون سي دو اف دو اف نون ديريفابل à gauche en 0 à gauche en 0 et C de F admet في هذه الحالة عندنا واحد demi tangente. CF admet une demi tangente. CF admet une demi tangente. Une demi tangente à gauche de 0
dirigée vers une demi-tangente, une demi-tangente verticale, une demi-tangente verticale, à gauche, de 0, dirigée vers هنا خصني نرد البال عندي عندنا هنا موان 0 موان ويعطي موان لانفيني موان يعني عندهم نفس الاشاره ديريجي فيغ لو هو d'équation x égale داك البوان x égale 0 équation x égale 0 دابا غنشوفوا لا ديريفابيليتي في واحد ادغوات شوفوا لا ديريفابيليتي في واحد ادغوات لان عطاوني بينها انها ديريفابل قابله للاشتقاق في 0 على اليسار وعطاني لانتربريتاسيون جيومتريك. دابا عندنا في واحد على اليمين دونك هنايا ثالثا وكنمشيو نديرو لا ليميت كون x tend vers 1 plus de f de x moins f de 1 على x moins 1 est égal دونك هي لا ليميت كون x tend vers 1 plus f de x دائما كتكون هي لا راسين دو x au carré moins x moins f de 1 نمشي تحت f de 1 حتى هي 0 على x moins 1 دونك سا دون دونك هاد موان 0 ما كاينلاش نكتبوها دونك هنا نضربو عاوتاني في الغاسين الفوق والتحت نفس لاستيس دونك كتجيني لا racine de x au carré moins x au carré divisé par x moins 1 facteur de la racine de x carré moins x يعني ضربت في الغاسين الفوق والتحت دونك تساوي دونك هي لا ليميت كون x tend vers 1 بلس دونك هنا الغاسين مع الاو كاري عطينا x au carré moins x وهذيك يمكن لها تتعمل x facteur de x moins 1 على x moins 1 facteur de la racine de x au carré moins x اختزال دونك تساوي لا ليميت moins x tend vers 1 plus de x على la racine de x carré moins x غنعوض دونك الفوق تبقى لي واحد والتحت تجيني 0 واحد ناقص واحد هنا واش 0 بلس 0 موان دونك عاوتاني على حساب الاشاره على حساب مثلا لو كانت عندنا هنا موان لا راسين هنا تكون 0 موان دابا حنا عندنا غير لا راسين يعني هذه بلس هذه بوزيتيف توجور دونك هي 0 بلس دونك 1 على 0 بلس ال على 0 بلس ال بوزيتيف دونك هي بلس لانفيني دونك f non dérivable en 1 à droite donc f non dérivable en 1 à droite en 1 non dérivable à droite en 1 et c de f هنا في هذه الحالة عندنا في الواحد بلس عطاتنا بلس لانفيني سي دو اف ادمي une demi-tangente verticale d'équation dirigée vers le haut تاهو لأن plus plus d'équation x égale à 1 donc c de f admet une demi-tangente verticale كنكتب لا ناتور ديالو كيفاش داير واش فيرتيكال ولا اوريزونتال ولا كيفاش داير ولا اوبليك دونك فيرتيكال en 1 à droite dirigé vers vers دائما هنا بلس ملي كنشوف بلس هي dirigé vers le haut plus moins ولا moins plus dirigé vers le bas dirigé vers le haut d'équation تا هو عنده ليكواسيون ديما كندير اكس وكنشوف داك البوان اللي كطوندي فيها ليها الاكس دونك اكس ايكالا 1 وحتى لهنا غادي نكونوا اكتفينا سالينا هاد الفقره ديال لا ديريفابيليتي ولا ليزانتربريتاسيون ديال فونكسيون نون ديريفابل. اذا دابا غادي نشوفوا واحد الغومارك ملاحظه صغيره جدا علاقه ديال هذا الدرس هذا بالدرس السابق يعني لا ريلاسيون اونتر لا ديريفابيليتي اي لا كونتينيتي. اذا هذه هي الغومارك اللي عندنا الا كانت اف ديريفابل اون ا الوغ اي كونتينيو اون ا دونك كناخذ واحد الفونكسيون اون فوا تعرف انها ديريفابل مثلا الا عطاك شي سؤال يقول لك بين انها ديريفابل في 3 مشيتي بينتيها وجا سؤال ثاني قال لك اسكو اف كونتينيو اون 3 باينه لانها تكون كونتينيو لان غتكون ديريفابل وهذه واضحه جدا الا كانت ديريفابل راه كونتينيو ولكن لا ريسيبروك العكس غير صحيح لا ريسيبروك اي فوس. علاش فوس؟ الا كانت كونتيني شنو كتعني؟ ما كتعنيش بالضروره راها ديريفابل يعني تقدر تكون كونتيني في ذاك البوان وعندها واحد طونجونت اللي هو فيرتيكال في هذه الحاله ما غاديش تكون ديريفابل يعني شاك فونكسيون ديريفابل اي كونتيني ولكن لا ريسيبروك اي فوس. ولا ديمونستراسيون ديال هذه تري سامبل
مثلا ناخذوا واحد لا فونكسيون اللي هي ديريفابل لا ليميت كون اكس تنفير ا دو اف دو اكس موان اف دو ا على اكس موان ا هذه كتساوي ال. السؤال هو مونطرون كو ليميت كون اكس تنفير ا ديال اف دو اكس ايت ايكال اف دو ا دي باش تكون كونتيني. دونك كنطلق طريقه سهله نطلق من هذه ونقسم لا ليميت. دونك لا ليميت ديال اف دو اكس موان اف دو ا نقسم لا ليميت الفوق والتحت كون اكس تنفير ا على لا ليميت كون اكس تنفير ا ديال اكس موان ا تساوي ال. دونك غادي تجيني هي لا ليميت كون اكس تنفير ا ديال اف دو اكس موان اف دو ا est égal à L fois la limite quand x tend vers A ديال x moins A. دونك لا ليميت ديال هذه هي 0 هذه كل الليميت ديالها هي 0 دونك 0 فوا L هي 0 دونك كتبقى لنا الليميت quand x tend vers A ديال f de x moins f de A est égal à 0 يعني لا ليميت quand x tend vers A de f de x exactement هي f de A. إذا لاحظوا معايا انطلقنا من لو فيت أن لا فونكسيون راها ديريفابل وصلنا أن لا فونكسيون راها كونتيني. دونك هذه علاقة أو خاصية مهمة جدا فونكسيون ديريفابل إلي كونتيني ولكن العكس غير صحيح. وهذا هو عندنا واحد الكونتر إكزامبل. هذه غادي تكون فونكسيون اللي هي كونتيني ولكن ماشي ديريفابل يعني il existe des fonctions اللي هما كونتيني et non dérivables يعني لا ريسيبروك ديال هاد الغومارك هذه إي ماشي فري يعني راها خاطئة. دونك غادي نشوفوا نحاولوا نبينوا هاد الكونتر إكزامبل. دونك السوليسيون ديالو عطاونا فونكسيون ديفيني باغ بارتيكل في العاده بين ان لا فونكسيون كونتيني اي نون ديريفابل في الواحد. دونك لا كونتينيتي في واحد لا كونتينيتي اون 1. دونك نهضروا على لا كونتينيتي. دونك الليميت مباشره الليميت كون اكس تنفير 1 بلس دو اف دو اكس est égal ما خصنيش نكونفوندو لا كونتينيتي مع لا ديريفابيليتي. دونك 1 بلس يعني اكس كبر من واحد لا فونكسيون اللي ديفيني ابارتيغ من اكس كبر من واحد هي الثانيه. دونك هنا دائما اكس هكا يعني اكس كبر من واحد دونك هي واحد على اكس تعويض مباشر هي واحد وليماج دو 1 راه داخله هنا عندي او ايغال يعني غنحسب ليماج دو 1 سي 1 دونك هي اف دو 1 يعني هنا لا فونكسيون راها كونتيني ا دغوات. دابا نشوف لا كونتينيتي ا غوش يعني اكس صغر من واحد ديال اف دو اكس يعني غناخذ الفوقانيه اللي فيها اكس صغر من واحد هي لا ليميت quand x tend vers 1 moins ديال 2 moins x au carré. دونك غنعوض هي 2 moins 1 دونك هي 1 و اكزاكتومون هي f de 1. دونك لي ليميت متساويين ليميت ا دغوات كتساوي الليميت ا غوش دو f continue en 1. دابا غادي نشوف لا ديريفابيليتي en 1. وهذا ليكزومبل راه مهم جدا. هذا حتى كيبين لي لا ديفيرونس اونتر لا كونتينيتي لا ديريفابيليتي. دونك غادي نمشي نشوف لا ديريفابيليتي ا دغوات. دونك لا ليميت كون اكس تنفير 1 بلس ديال اف دو اكس موان اف دو 1 على اكس موان 1 ايغال. دونك هي لا ليميت كون اكس تنفير 1 بلس اف دو اكس دابا 1 بلس يعني عندنا هذه يعني هي 1 سور اكس moins 1 هي f de 1 toujours avec x moins 1. donc غنوحد المقامات لا ليميت x tend vers 1 plus donc هنا توحيد المقامات تجيني 1 ناقص x على x مقسوم على x moins 1 a على b على c هي a على b c. donc هي لا ليميت quand x tend vers 1 plus ديال 1 moins x divisé par x facteur de x moins 1. لاحظ معايا انا عندي 1 moins x وهنا x moins 1 غنختازلو ولكن تبقى لي واحد الموان واحد لو سيني موان يعني ملي كتكون a موان b على b موان a هذه راه هي موان زان لانهم مقلوبين a موان b على b موان a تبقى لي واحد موان زان يعني تبقى لا ليميت كون x tend vers 1 بلس ديال موان زان سور x وغنعوض تجيني هي موان زان سي ان ريال يعني راه ديريفابل ا دغوات دابا نشوف لا ديريفابيليتي ا غوش باش نزيد اسيوري واش لا فونكسيون راها ديريفابل ولا لا. دونك لا limite quand x tend vers 1 moins de f de x moins f de 1 على x moins 1 c'est égal. هي la limite quand x tend vers 1 moins دابا غنختار لا فونكسيون الثانيه اللي هي 2 moins x au carré f de 1 toujours هي 1 على x moins 1. دونك تبسيط la limite quand x tend vers 1 de هنا 1 moins x au carré
على x moins 1 وهذه الفوقانيه ايدونتيتي روماركابل 1 moins x au carré 1 moins x facteur de 1 plus x. Donc هنا 1 moins, donc 1 moins x facteur de 1 plus x على x moins 1. donc هنا كذلك اختزال تبقى واحد الموان 1. نفس القاعده x égale موان 1 طون فيغ 1 موان ديال موان 1 بلس x تعويض مباشر غتجيني هي موان 2. حتى هذا سي ان ريال. لا فونكسيون راها ديريفابل ا دروات ديريفابل ا غوش، ولكن شنو المشكل؟ عندنا لو نومبر ديريفي ا دروات راه ديفيرون على لو نومبر ديريفي ا غوش، puisque f prime à droite en 1 est égal moins 1 et f prime à droite dial 1 en 1 f prime à gauche plutôt est égal à moins 2, alors f prime à droite dial 1 est différent de f prime à gauche en 1. حنا قلنا واحد الفونكسيون باش تكون ديريفابل خصها تكون الا كانت ديريفابل à gauche و à droite ولي نومبر ديريفي بجوجهم كيتساواو. في هذه الحالة غتكون فونكسيون دو اف نون ديريفابل en 1. وهذا اكزومبل كيمونطر ان لا كونتينيتي n'implique pas la dérivabilité ولكن la dérivabilité toujours implique la continuité. وهذا النهاية ديال هذا الفيديو.